اليوم بنسوي الأوزي، من ألذ الأكلات السورية للعزايم. تخيلوا بس عيش شارب مرق الدجاج ومطبوخ مع اللحم المفروم والخضار ومتزين في لوز متحمص بالسمن. ما أوصف لكم النكهات اللي أعشقه في هالأكلة، كيف قرمشة اللوز تلعب مع خفة العيش والدجاج. سهلة بسيطة بس بتخلي كل الضيوف يدعوا لكم. ننزل رشة سمن على الصفرية مع دقاقتين، بصلة، ورقتين غار، كم حبة هيل، فلفل أسود، عودين قرفة، ورشة ملح. نضيف لهم 6 أكواب ماي ونسلقهم بس نص ساعة. ندهن الدجاج في شوية سمن، رشة فلفل أسود، ونشويهم من ساعة إلا ربع لحتى ما يتقرمش الجلد. وكذا طلعنا مرق معطر بنسوي فيه أحلى عيش، يكون نثري وشارب كل النكهات مثل عيش كناري. نغسل كوبين ونخليه منقوع مع نص ساعة. نحمس نص كيلو لحم مفروم في رشة سمن لحتى ما يستوي. بعدها ننزل عليه خضار مشكلة، عادة بس بزلة، بس نزلوا اللي تحبوه والكمية اللي تناسبكم. أنا نزلت نص كيلو. نعطيهم رشة ملح، فلفل أسود، ملعقة هيل، وملعقة قرفة. نشيل نصهم للتزيين. نضيف العيش على الصفرية وكمية مرق لحتى ما نغطي العيش في مقدار سانتي. وأول ما يغلي ويبدأ يشرب المرق نرجع فوق الكشنة، نغطيه ونخليه على نار هادية 3 ساعة. ولما يجهز العيش وتطلع كل حبة شاربة ومرنخة بالنكهات، ننزل العيش على صحن التقديم، نزينه بالدجاج المشوي المقرمش، نحمص شوية لوز منقوع ومقشر في رشة سمن، نزين الصحن فيهم وما ننسى السمن. نقدم الأكلة مع روب وسلطة، وخلوا كل لقمة تاخذكم على الشام الحبيب، وعليكم بألف عافية.